مرحبا بكم في Algérie Tech، la chaîne YouTube تاع 3jalgerien.com، الموقع الأول للجيل الثالث. اليوم راح نقدم لكم طريقة الاشتراك في خدمة خلاص لاتصالات الجزائر Algérie Télécom. خدمة خلاص وش هي؟ هي عبارة عن خدمة ou bien un service قدمته اتصالات الجزائر للمستخدمين تاعها من أجل القيام بدفع فواتير الإنترنت وكذا الهاتف الثابت directement par internet. Donc اول خطوة نديروها، نفتحوا متصفح الانترنت الخاص بنا، نروحوا جوجل. الناس bien sûr لما يعرفوش ال site 3jalgerien.com، نكتبوا 3jalgerien.com، le premier site bien sûr، ندخلوا فيه، يتحل لنا le site تاعنا. اول حاجة نديروها، نروحوا هنايا وين كاين les menus هذوما، ما هي المحدوديه، تغطيه الجيل الثالث et cetera. نروحوا وين كاين خدمة خلاص، نكليكيو عليها، تخرج لنا l'interface تاع le site. نهودو، اتصالات الجزائر، الدخول لحسابك جواب. Donc الناس اللي عندهم un compte جواب bien sûr، هنا يحطوا numéro téléphone تاعهم plus le mot de passe تاعهم plus le code هذا ويديروا valider. بصح للناس اللي مازالوا ما ماركاوش في le site هذا، درك نعطيكم une petite méthode باش تماركيو في le site. Donc نجيو هنا directement sur cliquez ici pour vous inscrire، تخرجنا la page هذيا. هنا تحطوا numéro téléphone تاعكم تاع fixe، هنايا تكتبوا numéro de client. وش هو ال numéro de client؟ كيما كاين هنا الايقونه هذه بين لنا numéro de client. وين نلقاوه؟ نلقاو ال numéro de client juste وين numéro d'abonnement كيما راكم تشوفوا في الصوره. معناها تهزوا ال numéro هذاك وتكوبيوه هنايا، تكتبوا كالعادة le code، le captcha هذيا، après ديروا valider. Juste كيما ديروا valider، ال site يبعثكم directement l'interface اللي كنا فيها الاولى اللي هي هذه. تحطوا l'identifiant تاعكم اللي هو ال numéro téléphone تاع fixe تاعكم و bien sûr le mot de passe. Après تكتبوا هنايا le code captcha اللي قاعد تشوفوا فيه B9TP ونديروا له valider. Après ما درنا valider، نروحوا وين كاين انترنت ونديروا formulaire e-paiement. كي تكليكي على ال formulaire e-paiement، يبدا يتيليشارجي le formulaire تاعنا. Il va prendre du temps، معناها راح ياكل لكم الوقت. Donc باش تتجنبوا نتوما انكم تطولوا، parce que ال formulaire e-paiement اللي حطته Algérie Télécom في ال site تاعها فيها un problème، فيه اكثر من 6 méga octets، معناها كبير بلا فايده. واش ديروا نتوما؟ تطلعوا الفوق في 3J Algérien وين كاين مربع البحث، تكتبوا خلاص ويخرج لكم حصريا استمارة الاشتراك في خدمة خلاص لاتصالات الجزائر. تكليكيو عليها وديروا للتحميل مباشرة من هنا، تكليكيو عليها وتستناو. هاي الاستمارة تاعكم، هذه استمارة تاع خلاص باش تدخلوا في ال service. Donc واش نديرو هنا؟ خير له عندك 3 options: nouvelle adhésion، modification، résiliation. Donc نتوما كي تعودوا اول مرة راح تشتركوا في الخدمة هذه، ديروا له nouvelle adhésion. لكنكم راح تبدلوا حاجة وكم ماركيين déjà في الخدمة هذه، ديروا له modification. Résiliation وقتها مازال ما وصلناش. Donc adhésion numéro خليوها فارغة. هنا تكتبوا le nom، le prénom، الاسم واللقب، عندنا l'adresse العنوان تاعكم، البريد الالكتروني، numéro CCP تاعكم، la clé. هنا تكتبوا رقم الهاتف تاعكم لاتصالات الجزائر، numéro de client Algérie Télécom. هنا تكتب له numéro téléphone تاعك، هنا تكتب له numéro téléphone portable. في حالة انك ما pardon، plutôt هنايا نرجعوا لهديه numéro client Algérie Télécom. هنا تكتب له numéro client تاعك اللي استخرجناه قبيلاتك باش ماركينا في le service en ligne. هنا تكتب له numéro téléphone تاع ال fixe تاعكم، وهنا تكتب له numéro téléphone تاع le portable. Après تقرا les conditions تاعك et cetera et cetera et cetera. هنا تعمر له numéro تاع la carte d'identité تاعك، ال numéro téléphone، واش من ولاية، la date اللي عمرتي فيها. Bien sûr تجي لهنايا وتسينيي في البلاصة هذيك. Après واش دير؟ Le formulaire هدايا تديه معاك Algérie Télécom، le service client اللي قريب ليك، يحكموا عنده، يديه le traitement في l'administration. Après 10 ايام، من 10 حتى 15 يوم فما فوق، ترجع le site تاعنا 3jalgerien.com وتروح وين كاين خدمة خلاص، تدخل les coordonnées تاعك NV. Le code هذا كيما راكم متولهين معايا يتبدل à chaque fois. Pardon، l'ordinateur تاعي كان يكتب بالعربيه، donc نكتب le code تاعي كيما راهو، كيما راني شايفو، pardon، ون accéder le site T2 8V. وكي نعود نروح الانترنت e-paiement، هنا تخرج لي un nouveau rubrique فيه e-paiement، معناها تنجموا تقدروا تخلصوا directement par internet، بشرط انه ال compte CCP تاعكم يكون فيه دراهم باش تقدر العملية هذه، pardon، تمشي لكم. اي اسئلة اخرى ما تنجموا تبعثوا لنا ايميل اللي حيظهر لكم تحت الشاشة الان. اي اقتراحات كيف كيف، مرحبا بكم à tout moment. الى اللقاء.